أهلا بالجميع، أتمنى تكونوا بخير. صباح الخير أو مساء الخير في أي وقت أنتوا تشوفونا فيه. هذا كان الصباح، طلعنا رحنا السوق. كنا محتاجين طاولات خدمة أو طاولات قهوة، فرحنا السوق على كيفك. طبعا هذا السوق أعتقد له كذا فرع بالسعودية، مو بس بالرياض. يوفر كل شيء، مواد تنظيف، أجهزة كهربائية، بلاستيكيات، مواد استهلاكية، كل شيء ممكن يخطر على بالكم هذا السوق موجود فيه. فطبعا الأجهزة الكهربائية أنا كذا جهاز شفتهم، يعني ما شاء الله، ماركات معروفة، منها السيف، منها كينود. فأخذت لكم لفة كذا سريعة بالسوق. طبعا سوق مرة كبير، صعب جدا إني أسوي جولة مفصلة فيه، فيعني كذا على السريع ولا ما أخذنا الغرض وطلعنا. هذولي غلايات هوائية، هذه غلاية كينود. طبعا احنا تجربتنا بالغلاية الهوائية الحمد لله كانت تجربة حلوة، يعني مو سيئة. في ناس لا تحس الغلاية يمكن نوع الجهاز اللي انتوا اخترتوه سيء، اما الغالب الغلاية الهوائية بشكل عام بالعكس الأكل صحي فيها، وأنا أشوف إنها تطلع الأكل ما في فرق عن الفرن أو الزيت. طبعا هم عندهم طقوم، ممكن انت تختارين اذا تبغين تشترين طقم كامل موجود عندهم، واذا تبغين عادي مفرد كمان موجود عندهم. يعني كل الخيارات تقريبا حسيت انها موجودة عندهم. هنا البلاستيكيات مثلا اذا انت مسوية عزيمة لصديقاتك مثلا، عدد معين من الناس، هنا عندهم بلاستيكيات شكلها كأنها قزاز، شوك، معالق، سكاكين، حتى تجي مرتبة خلاص بس انتي تحطينها. واشكالهم صراحة مرة حلوة ومو باين انه بلاستيك، كأنه باين انه قزاز. هنا المعالق والشوك والسكاكين كلها بلاستيك. استخدام يعني مثلا عزيمة شيء. في ذهبي، في شفاف، في أسود، يعني تختارين الشكل واللون اللي انت تبينه. هنا رفوف أو زي الأدراج، ممكن تحطينها في المطبخ، بصل، ثوم، بطاط، خضار. هنا كمان هذه أول مرة أشوف الشكل هذا أو الموديل هذا، أعتقد إنها لسه جديدة. في منها الأبيض وفي الشفاف وفي منها الأسود الشفاف. شكلها مرة حلو ومرتب. أما هذه أكيد تنفع لغرف نوم، غرف ملابس، مكاتب، حتى ممكن تحطينها في الحمام وانت بكرامة. لونها وشكلها يضيف للمكان جمال.
هنا المنظمات، كل الأشكال اللي ممكن تخطر على بالك هي هنا. في المستطيل، في المربع، في اللي بغطا، في اللي بدون غطا، وكلها أعتقد إنها صناعة نوعية المادة اللي يستخدمونها هي أكريليك. وبالنسبة للي يدورون استيكرات بكميات مرة كبيرة وبسعر معقول، راح تحصلونها على كيفك. تقريبا الوحدة فيها 3 استيكرات أو 4 استيكرات ب5 ريال. وبعد ما رجعنا دخلنا على المطبخ كذا بسرعة بسرعة، سوينا الغداء. كانت الساعة ممكن 12 وشي كذا، على الصلاة رجعنا. فحاولنا نستعجل عشان نسوي الغدا بسرعة وما نتأخر عليهم. خلصت السلطة وجالسة أجهز المشروبات، وخلاص غرفنا الغداء وعلينا وعليكم بالعافية. هذا كان جزء من يومي. شكرا على المتابعة ومع السلامة.